ديزني سرقت تاريخنا يا مصريين. سندريلا اصلا ملهاش علاقه بديزني، وكمان سرقينها من الفراعنه. ما تعرفش انت الحكايه دي صح؟ خليك معايا بقى وانا اقولك سرقونا ازاي. قصة سندريلا هي أصلا مصرية 100%. سندريلا ما اسمهاش أصلا سندريلا، ولكن اسمها رادوبيس. طب هي مين أصلا رادوبيس؟ تعالى بقى أعرفك مين هي رادوبيس. رادوبيس بنت زي القمر، عاشت في بيتها الصغير مع والدها ووالدتها، وكانوا أسرة جميلة وسعيدة جدا. بس النحس مسكنا يا مصريين حتى من أيام الفراعنة. ماتت أمها، لاحظ أحداث يا ابني هنا، بس قبل ما تموت اديتها هدية حذاء من جلد الجزائر. وطبعا عشان رادوبيس كانت لسه صغيرة يعني عايزة عناية، قرر والدها ان هو يتجوز واحدة تانية، وخلفت منه بنتين، يعني دول اخوات رادوبيس من الاب، مش زي ما ديزني قالت لنا ان هما جايين مع مامتهم. بس ما شاء الله مرات الاب من ايام الفراعنة، وهي ست مش سالكة اصلا، كانت بتعامل رادوبيس زي الخدامة، وطبعا قدام باباها تعاملها حلو. لكن الوالد توفى. لحظة حداد هنا بقى عشان اللي جاي سود على دماغ البنت. مرات باباها كأنها قالت بركة يا جامع، مش محتاجة خدامة، أنا عندي رادوبيس ومفيش أحسن منها. حتى إخواتها اللي من لحمها ودمها كانوا بيعاملوها زي الخدامة. طبعا المصريين متغيرش من زمان والله. كبرت رادوبيس، بس عشان الحظ يلعب معاها شوية قرر الأمير أحمس الثاني زي ما موجود في بردية تشستر إنه يقيم حفلة لكل البنات اللي موجودة في المدينة عشان يختار زوجة ليه. وطبعا عشان مرات الأب مش عايزة تخسر خدمتها اللي شغالة ببلاش، قررت إن هي تمنع رادوبيس إنها أصلا تروح الحفلة. أما أنت ست توكسيك صحيح. رادوبيس سكتت؟ لا طبعا خدت موقف. هتقولي عملت إيه؟ قعدت تعيط وتندب حظها. وهي بتعيط بقى حست قد إيه هي مفتقدة والدتها، وإن والدتها لو كانت موجودة ما كانش كل ده حصل وكانت راحت الحفلة. بس يشاء القدر إن أخيرا رادوبيس الحياة تضحك لها. هتقولي ايه بقى؟ ظهرت العرافة وحولت الفئران والعصافير وقالت لها بيبيدي بابيدي بيبيدي بابيدي بو، وترجع قبل الساعة 12 اصل مفعول السحر هيروح. هقولك لا، كل ده ما حصلش. اللي حصل ان واحدة من الطيور الجارحة خطفت الحذاء من رادوبيس على انها حاجة بتتاكل وهربت بيها. هتقولي يا دي النيلة، هي الدنيا دايما معاها كده؟ هقولك لا، ده الطائر الجارح ده خد الحذاء ووقعه عند الامير. الامير اعجب جدا بالحذاء وفضل يدور على صاحبة الحذاء وقال بس خلاص هي دي اللي انا هتجوزها. وهو ده بقى الحب من اول جذب. وطبعا بدأ مندوب من الامير ان هو يلف على كل بيت عشان كل بنت تقيس الجزمة لحد ما وصل عند بيت رادوبيس. هتقولي خلاص بقى يتجوزها؟ هقولك لا، مرات الاب التستس قالت لا دي مجرد خدامة ما ينفعش تقيس. بس المندوب عشان يطبق العدل قال لها العدل لا يفرق بين خادمة والأميرة، وقاستها رادوبيس وفعلا طلعت على قدها. وقرر الأمير إن هو هيتجوزها، بس قرر كمان إنه يعاقب مرات الأب. أيوة بقى كده زكروتة يا إخوالنا. بس رادوبيس أم قلب أبيض وأغلى من الغلب يا عيني قالت له لا، عشان اتجوزك شرطي انك تعفو عنها، دي مهما كانت مرات ابويا. قالت له دي وصيه امي، طلبت مني ان اسامح من يغدر بي، لان التسامح بيساعد النفس البشريه ان هي تتخلص من الشر. وافق الامير وعاشوا في تبات ونبات وخلفوا صبيان وبنات. عايزه اقول لك كمان بقى ان المؤرخ اليوناني هيرودوت ذكر القصة دي بس غير فيها حاجات كتير قوي، وقال كمان ان رادوبيس اصلا من اصل يوناني، وما ذكرش خالص بردية تشستر مع انها محفوظة لحد دلوقتي في المتحف البريطاني. وكمان نقلها الكاتب بروكس بانك للغة الانجليزية في كتاب قصص الفراعنة عبر العصور. تفتكر بقى ايه القصص التانية اللي ديزني سرقاها من تاريخنا واحنا ما نعرفش عنها حاجة؟ ولو بتشوفنا على اليوتيوب ما تنساش تعمل سبسكرايب وتفعل زر الجرس عشان يوصلك مننا كل جديد. ولو بتشوفنا على الفيسبوك ما تنساش تعمل لايك وفولو للصفحة بتاعتنا. ولو بتشوفنا على التيك توك ما تنساش تدوس على علامة الزائد. وكنت معاكم نور أسامة. عاشت في بيتها الجميل مع ابوها مع ابوها ايه ده؟ نقولها تاني. نزل سنة وانا سريعة قوي صح؟ نزلها بقى عشان هو ايه ده؟ نوقف سوا لحظة استنى عشان حاسة ان انا ملخبطة قوي. انا مش هقول اسمي.